Welcome to channel. La car. دونك كيف ما قلت لكم غنقدموا لكم لو كيا سيلتوس. هاد لو كيا سيلتوس سي لا فيرسيون موشن ديالو. كيف ما كتشوفوا فيها لا سيناتور لي فو دو جور ليد لي زونتي برويار ديما لا نوفيل كالوندر ديال لا مارك كيا لي انسير اون كروم avec des anti-brouillards, les jantes aluminium Lioma 16 pouces, deux séries Flaceltos, signalat les rétroviseurs, les clignotants intégrés les rétroviseurs Hanaya, le montant noir, les barres de toit d'origine de Kia Seltos, une antenne requin, l'arrière du véhicule il est beau, زويون. هذا le coffre bat la lame اللي هي intégré فيها le logo ديال Kia avec le Seltos et c'est une motorisation CRDI. نشوفوا le coffre ديال هذا le Seltos هذا اللي هو un coffre اللي كيوصل ل 433 litres. هذا هو le coffre ديال Kia Seltos 433 litres و la roue de secours une vraie roue de secours اللي هي هنايا intégré في le coffre باش تخلي لكم l'espace ديال le coffre اللي كيبقى 433 litres. دونك اجيو معنا نشوفوا هذا الكيا سيلتوس كي داير من الداخل. كيف ما كتشوفوا هذا الكيا سيلتوس في هذه لا فينيسيون اللي كنقدم لكم دابا سي اون فينيسيون اون بواط مانويل. دونك كيف ما كتشوفوا فيها ان فولون ملتي فونكسيون غيني كوير مغلف بالجلد مي بلا هو انه هنا لتحت ديالو بلا باش يكون عندك بلوس دو كونفور في القبطه ديال الفولون. عندك في الملتي فونكسيون هنا عندك الريكونيسونس فوكال الاوديو ديال لا راديو avec le régulateur de vitesse bien sûr. عندكم un poste multimédia اللي هو ديال 8 pouces فيه البلوتوث بالريكونيسونس فوكال l'appairage ديال التليفون اندرويد اوتو و ابل كار وعندكم un système de climatisation plus les 4 vitres électriques et les rétroviseurs à réglage électrique. هادشي كلشي متوفر بهاد لو سيلتوس اون بواط مانويل اللي هو مازوت 6 ديال الخيل. الموتور ديالو 1 لتر 5 CRDI qui est développé 115 ديال الخيل. ان موتور زويون فلويد ما كيدير لا صداع لا والو اغريابل في لا كوندويت ديالو والكونسوماسيون ديالو اللي كتوصل قل من 5 ديال الليترات في المية. دونك كنقول لكم بان هاد الكيا سيلتوس لا كونسوماسيون ديالو الي موان دو 5 لتر au 100 avec une motorisation 1 لتر 5 6 chevaux ديزل. وهاد الفينيسيون اللي كنقدم لكم دابا اللي كتشوف هاد لي زوبسيون كاملهم الثمن ديالها 229,000 درهم 22 مليون و900 الف فرانك 229,000 dirhams avec une garantie de 5 ans اللي كما كتعرفوا لا غام كلها فيها لا غارونتي ديال 5 ans. دونك اجيو تشوفونا في هاد لي جورني بورت اوفيرت اللي حاليا في المغرب كامل السبت والحد من 9 الصباح ل 5 العشيه باش تشوفوا لي موديل اللي عندنا. ومن هاد لو لايف شفنا لا فيرسيون موشن وبغيت نعطيكم ان بريف ابيرسو على لا فيرسيون اللي هي سيلتوس جي تي لاين. لا فيرسيون سيلتوس جي تي لاين كتختلف على هاد لا فينيسيون هادي بلا سيناتور جي تي لاين اللي هما لي زانسير روج هاد لي بات كيس جداد. وهنايا جي تي لاين هادي باش كنعرفوها لو كروماج لي بواني كرومي لي جونت 17 بوس حتى هي فيها ان اكسي سون كلي افيك ان ديماراج بوطون فيها لا سيناتور ليد بحال الاخرى مي لو بلوس انكم عندكم دي فو افون اللي هما فول ليد مع لي زونتي برويار ليد ولا سيناتور جي تي لاين ديال لا سيلتوس جي تي لاين. الداخل زايده فيها اون سيلري كوير انتيغرال avec deux versions, soit la GT Line avec un toit ouvrant, soit la GT Line sans toit ouvrant. Vous avez le choix entre deux véhicules. Donc, اجيو تشوفوا هنا في لي شوروم ديال كيا في المغرب كامل في هاد لي دو جور هادو باش تعرفوا على لا سيلتوس ولو ريست ديال لا غام. دونك نعاود نقول لكم لا سيلتوس اللي بريزونتيت لكم لا بلانش الثمن ديالها هو 22 مليون و900 الف فرانك اون بواط مانويل. ولا سيلتوس فيها حتى هي لا بواط اوتوماتيك. دونك لا فيرسيون اللي شفتو ديسپونيبل اوسي اون بواط اوتوماتيك. دونك اجيو مرحبا بكم عيطوا لينا زورونا مرحبا بكم.